قولي له. Bon، السلام عليكم، صباح الخير عليكم. صباح الخير عليكم. لا لا ماما، قعد مع اخوك. وين راكم؟ اهلا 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 اهلا. شعلي الضو سمية شوية على جال. السلام عليكم. على بالي راكو كامل راقدين. كان لازم عليا. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، سلكت العمر برك. جيت نستكثر خيركم على الوقفة تاعكم معايا. كتر خيركم، يرحم والديكم، بارك الله فيكم. صباح الخير ام اماني. خلي يتلايموا شوية. سي ماما، دقيقة نهضر معاهم، ما نطولش. عندي مشكل شوية في فمي، ما نقدرش نهضر مليح. صباح الخير عليكم. ان شاء الله. Bon، هاكو تشوفوا فيا. الحمد لله يا ربي، سلكت العمر، الحمد لله، سلكت الروح، الحمد لله لك يالله. ربي سبحانه مازال متفكرني. ربي يحب يسمعني دايما. يا رب يا رب يا رب. الحمد لله، الحمد لله، سلكت العمر، سلكوا وليداتي. ما تقلقوش، راني درت، انا ما كنتش حابة تشوفوني، ما كنتش حابة تشوفوني هكا، بصح tellement الغاشي يسقسي يسقسي: ام ياسر كيفاه راكي؟ ام ياسر كيفاش راكي؟ الحمد لله، الحمد لله يا ربي وليك الحمد. سلك ولادي، سلكت العائلة. كانت ضربه كبيره، ربي سبحانه لطف. كانت صح صح ضربه كبيره، ربي سبحانه لطف. راني بدوه تاع الطبيب. الناس اللي بعثوا لي الدواء، ربي يكثر خيركم، الله يرحم والديكم، سوات في قلبي غالية. الله يجبر بخاطركم كما جبرتوا بخاطري. الناس اللي تقلقت عليا نقول لكم هاني غير لساني اللي ما يتحركش وغير قلبي اللي على وليدي ما يتحركش. قلت لكم والله ونبقى نشهد غير ياسر اللي ما ننساهش. ان شاء الله يسمعنا اخبار الخير على ياسر. نستكثروا خير الله على الابتلاءات. عمركم ما تقنطوا من ابتلاء من عند الله عز وجل، خاطش اولا طهورا وزكاة نفس، وثانيا الله اذا احب عبدا يحب سماعه عز وجل. على قلوبنا لازم تكون كالعسل. برك برك. نقول لكم بالكو التخمام، بالكو التخمام، ما تخموش بزاف، خلو خاطركم واسع. انا هاي الغلطة اللي درتها، الله يجعل ربي يغفر لي ان شاء الله. الانسان يرمي حمولة على الله. انا رميت حمولي على مخي بعد الله عز وجل. تخيلوا حليت الغاز وخليته يمشي، تخيلوا حليت الغاز وخليت الغاز يمشي مدة 4 ساعات. لطف الأقدار يا ربي، نستكثر خيرك ولله الحمد. لطف الأقدار بيا أني ما شعلتش النار وال cuisinière مغلوقة. شعلتها حتى حليت الباب باش نشم الا كاين غاز ولا لا. لا، finalement ما شميت والو، وهو كان كاين الغاز. الشي هذا صرالي في دارنا ماشي في داري، ودوكا راني عند الاهل تاوعي. استكثر خيركم ويرحم والديكم. واني بديت نبرا الحمد لله. وين كنت وين راني، ما حبيتش نخليكم تشوفوني كيفاش كنت، على خاطر كنت ما تقدروش تشوفوني. دوكا الحمد لله راني بديت نبرا. برك للامانة للامانة للامانة، الطبه تاع برج البحري الكاب والطبه تاع الدويره، والله العظيم غير نستكثر خيرهم، نستكثر خيرهم فوق ما يتصور العقل. يعني كيفاش قاموا بيا، كيفاش نستكثر خيرهم، ربي يجازيهم. وانتم نستكثر خيركم وربي يجازيكم. صحيتوا على الوقفة، صحيتوا على الدعاء. ان شاء الله يسمعنا اخبار الخير على ياسر. ياسر وليدي، الله يكتب لك في الدنيا حياة، الله يلاقيني بك يا عمري. وان شاء الله وعد نستحفظ على روحي يا ولدي، باش ان شاء الله كي نصيبك تصيب ماماك بصحة وخير. وانتم يكثر خيركم ويرحم والديكم، والسلام عليكم.